غسالة 8 كيلو، شركة العربي، رقم الضمان 19/3/19. هنركب الغسالة دلوقتي مع بعض ونشرح طريقة التشغيل. طبعا دي المحتويات بتاعة الغسالة: الضمان وخرطوم الصرف وخرطوم المية. يا ريت تدعمونا باللايك والشير، شكرا. هنشرح دلوقتي طريقة التشغيل والاستخدام. اول حاجة ده فلتر الوبر، لما يتملى وبر نضغط عليه كده نطلعه وننضفه من الوبر ونركبه تاني. الناحية الطويلة بتكون لتحت والناحية القصيرة بتكون لفوق. مستوى الغسيل وهو ناشف ما يعديش البلاستيك، تحت البلاستيك بشوية. انت بتشرح بتوع الفيس بتاعه. المسحوب يتحط فوق الغسيل. بعد ما نحط الغسيل بنحط المسحوب فوقيه. ده درج الزهرة لو عايزين نحط زهرة. بنقفل الباب. بالنسبة للتشغيل عندي طريقتين للتشغيل: طريقة اوتوماتيك وطريقة مانوال. الطريقة الاوتوماتيك نضغط على اون وستارت، كده الغسالة بتوزن الغسيل وبتسحب المية وبتغسل وتشطف وتعصر لوحدها من غير ما اعمل اي حاجة. بدل النظام الاول. النظام التاني نضغط على اون ونختار، ممكن نختار مستوى المية، نعلي مستوى المية او ننزل مستوى المية على حسب ما احنا عايزين. عندنا الزرار اللي هو مكتوب عليه اختيار، ده ممكن نختار منه غسيل بس او شطف بس او عصر بس لو انا عايز اختار برنامج لوحده يعني. الزرار ده اللي مكتوب عليه الدورة ده ممكن اختار منه نقع، لو انا عايز انقع الهدوم بتتنقع لمدة ساعة، بعد كده بتغسل وتشطف وتعصر. سريع ده هدوم، برنامج سريع هدوم نص ساعة يعني، هدوم نضيفة ممكن نخلصها بسرعة. تقيل ده الشتويات. لطيف ده الستاير او الهدوم الخفيفة. تنظيف الحوض ده غسل الغسالة نفسها مرة كل شهر بالخل. عندي بعد كده الزرار اللي مكتوب عليه تجفيف الدوران السريع، ده بيزود العصر، بيخلي بعد ما الغسالة تعصر لمدة 30 دقيقة أو 90 دقيقة. أول ضغطة 30 دقيقة وتاني ضغطة 90 دقيقة. بعد ما اختار اللي أنا عايزه، سواء أي حاجة من هنا اخترتها، بضغط على ستارت. يبقى أنا النظام الأولاني عندي اون ستارت، النظام التاني اون وبعدين اختار وبعدين ستارت. وبكده نكون خلصنا. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة واضغط لايك وشير.